هذه هي اللي خرجت صواول وحوايج مقطعين وخرجت الفيزوات وخلات الناس يلبسوا عفايس ماشي normal. يعيطوا لها مصممة ابليس وهي تعبد الشيطان، ويعيطوا لها تانيك الكاهنة الكبرى وهي في الأصل سحارة. هذه هي مصممة أزياء اسمها ميشال لامي، هي اللي خرجت صراول المقطعين وتريكوات المقطعين وخلاتهم يمشوا في العالم العربي، وخرجت هذوك صبابط الشفافين لم يلبسوهم من سادوكا وسماتو بحذاء الماعز. وكامل على بالنا بلي الماعز عند الماسونية تعني الشيطان. هي والزوج تاعها يعبدوا الشيطان، حتى الزوج تاعها مصمم ازياء، واللبسه تاعهم تمشي بزاف في العالم العربي، فيزوات وصراول مقطعين واحذيه يسموها باحذيه الشيطان. هي في الاصل سحاره ويعيطوا لها الكاهنه الكبرى، وهي اعترفت باللي هي سحاره وتتواصل مع الشيطان. الشكل تاعها بلا ما نحكوا عليه راكو شايفينه بعينيكم. كي سقساوها على صبعتها الكحوله ولا على الشكل تاعها، قالت لهم هادوما طقوس باش نتواصل مع العالم الاخر. المهم اللي يلبسوا صراول مقطعين ولا الفيزوات ولا الاحذية الشفافه راكو عرفتوا شكون اللي خرجتهم، ميشال لامي، وحده من اللي يعبدوا الشيطان.